الكلام عند كارتيرون المدير الفني للنادي الاهلي، قالوا منذ لحظات في المؤتمر الصحفي الاخير للاتحاد الافريقي بنظمه لكل مدرب قبل المباراه، هنشوف باتريس كارتيرون المدير الفني للنادي الاهلي ومعاه حسام عاشور كابتن النادي الاهلي، واخر كلام قبل التسعين دقيقه. ايه تبعات غياب ازارو وقع المباراه؟ انا طبعا ازارو، غياب ازارو ده حاجه طبيعيه متوقعه في موسم طويل، بيبقى في غيابات بتقع منك سواء بالايقاف او الاصابات. انا حظي كويس ان بدي اللعيبه دايما وقت بيلعبوا، بديهم زمن مباراه، وفي ناس كتير لعبت شاركت من اللعيبه اللي عندي في المجموعه. وفي مركز راس الحربه بالذات عندي 3 لعيبه دوليين مع وليد ازارو، عندي مروان محسن وصلاح محسن لاعبين منتخب ولاعيبه دوليه، ومروان دلوقتي مستواه كويس وممكن يعني ادي كويس المباراه. Déjà, merci pour la question. Par rapport à notre accueil, a été remarquable depuis qu'on est arrivé. Je tiens vraiment à gouvernement, la fédération et le club de l'Espérance. On a pu vraiment se préparer dans des conditions remarquables. Depuis notre arrivée à l'aéroport, tout s'est parfaitement bien passé. Il y a beaucoup de passion autour de ce match, mais tout le monde a conscience que le foot reste un jeu et que la décision doit se faire sur le terrain. En tout cas, merci encore une fois aux autorités qui nous ont remarquablement accueillis depuis l'arrivée. بشكرك على السؤال ده. انا عايز اقول ان احنا استقبالنا كان رائع، وكان بشكر كل الجهات الامنيه هنا والاتحاد التونسي والحكومه التونسيه على الاستقبال الرائع. الظروف كلها كانت رائعه منذ وصولنا، وظروف كويسه عملنا فيها اعداد كويس، نشكرهم على الاستقبال، وده كان شيء متوقع. طبعا بيبقى المنافسه في الملعب مش بره. J'ai pas de commentaire à faire sur ni l'arbitrage du match aller ni sur l'arbitre du match de demain. Je fais confiance aux arbitres pour donner le meilleur d'eux-mêmes et de faire en sorte de respecter l'éthique du match. انا ما احبش على انا اما على التحكيم الاولاني والماتش ده، انا عندي ثقه كبيره جدا في الحكام، واتمنى يكونوا يعني على قدر المسؤوليه في المباراه. في اكتر من واحد لعبوا النهائيات عندنا في الفرقه، عارفين اللي احنا هنيجي، والفرقه الترجي هيبقى ليها جمهور، وجمهور عايزه يكسب، فاحنا لعيبه كتيره لعبت في الضغط ده، واحنا عارفين الماتش هيبقى صعب ومش هيبقى سهل خالص، مش حاجه سهله خالص. مفيش حاجه سهله خالص، بس زي ما قلت في الاول الناس كلها مركزه، عايز تكسب البطوله ان شاء الله، عارفين الماتش هيبقى صعب، بنلعب فريق برضو كبير زي فريق الترجي. ان شاء الله باذن الله يبقى التوفيق، باذن الله يبقى حليفنا، واللعيبه كلها تأدي وتبقى على قلب رجل واحد، الماتش يطلع لصالحنا ان شاء الله. اوكي، ميرسي كوتش.